نحن مازالوا ما عندناش مخرجين اللي يعرف كيفاش ياخذ العبد، ياخذ انسان عنده موهبه، يعرف شنو الادوار يعملوها، فهمتني؟ لا لا، هذاك ضحك، لا هذاك ما ثماش، هذاك يضحك. راهو الضحك اصعب حاجة في التمثيل. اللي يعرف يضحك راهو الدراما يندب. انا تو كان تعطيني دور نندب اكثر من نعيم الجاني واكثر من الاخرى العمري اللي في الوحدة اللي تبكي هذيك. تو نبكي لك ونندب ونتكربس بالنديب. اسهل حاجة هو النديب. راهو الضحك حاجة صعيبه. انا هذايا مش معناتها نقلل من قيمة الفنانات هذوما، نعيمه الجاني لميا العمري. ولميا العمري ودليلة مفتاحي وغيره، ممثلات كبار وغيره في النوع هذايا، وريم الرياحي وغيره، ممثلات باهين برشا وعندهم حضور وعندهم كاريزما وغيره، لكن الضحك اصعب من البكاء ونديب. معناتها ما تغشوش يا جماعه، البكاء ونديب راني نحب نقلل، مانيش نقلل من النديب نتاعكم، اما نحب ناخذ حقي انه الضحك راو اصعب برشا في السينما وفي التلفزة وفي المسرح وفي البقايع الكل. واللي يضحك راهو ينجم يندب facilement. معناتها انا نجم نلعب دور مافيوزي ونجم نلعب دور ملك ونجم نلعب الادوار اللي يعملوا فيهم الكل، لكن المخرجين هذوما ما عندهمش جيش باش يتعاملوا مع فنان عنده شخصيه، مع فنان orgueilleux، مع فنان عنده عزة نفس. يحبوا فنانين يهز التليفون ويكلموا ويلحلح به باش يعطيه دور. يحب فنانين صاحبه خاطر بدنه مخدوم يجي يعطيه دور ويردوا فنان. والفنان اللي هو نجم واللي هو فنان عنده ما يقول بثقافته وبوهرته بالتمثيل نتاعو داخل في الذاكرة الشعبية نتاع التوانسه، يحاولوا باش يقزموه يهبطوه اللوت. لا، انا لا.